هذا البرنامج يقدم لكم برعاية ملبنة صمام. مهارتك في الطعام تستحق الوسام. الخير عليكم، مرحبا بكم في برنامجكم صغير وشاف. كما عودناكم كل حلقه يكون معنا شاف صغير نقدموا لكم طبق ولا تحليه، نمدوا لكم المقادير اي بيان سور نوريو لكم طريقه التحضير. بلا ما نطول عليكم نخليكم تكتشفوا شكون الشاف تاع نهار اليوم من خلال هذا البورتري. تبعوا معنا. شيف صغير تاع حلقتنا لنهار اليوم هي شيف سيرين. صغير سيرين. بونسوار طاطا ايمن. صافا صافا بنتيا. صافا بيان. سيرين راهي ان بو ستريسي مي دوك توالفي مع لي كاميرا اي تو سي تو افي نورمال. لا بروميير اكسبيريونس تاعها. سيرين قولي لهم واش رانا حين نطيبوا اليوم؟ دي مونشون اي دي بيتزا. دي مونشون اي دي بيتزا. واش لازم نديروا قبل ما نطيبوا؟ نغسلوا يدينا. نغسلوا يدينا. ايا اون فا سلافي لي مان. نحلك العين. طلعي هادوما. هيا لافطوا لي مان. فوالا نورمال هنايا. الوغ باش نديروا هاد لي مونشون و لي بيتزا واش لازم لنا؟ قولي لهم. لا بات فeuilletée. لا بات فeuilletée. De la farine. De la farine. La sauce tomate. صوص طوماط. Du fromage. du fromage. انا حين نوتيليزيو لو فروماج تاع الصومام. هادوما تعرفي وشنو هما ولا لا؟ Non. الوغ هادوما سي دي غران دو سيزام. هادوما حبة حلاوة. هذا سانوج وهادوما سي ان ميلونج ديرب. سي دي زيرب دو بروفونس نعيطوا لهم. دونك وهذه سي لاباط. نبداو. اون كومونس. نقسم لاباط اون دو. نمد لك نتيا مورسو وانا ندي مورسو ونديرو نبداو لي بيتزا. نديرو شويه لا فارين هنا. ديري معايا شويه لا فارين. ديري هكا باش نحلو لاباط. نحب لا ماتيير دونغلي. تحبي لا ماتيير دونغلي؟ وفي لونغلي شكون يقريك؟ ميزولا. ميس زولا. لو كان تشوف فينا ميس زولا واش تقولي لها؟ شوفي في I love you ميزولا. مام حنا وي لوف يو ميس زولا. وتحبي واش تاني ابار لونغلي واش تحبي ديري كي تكوني في الدار؟ باغ اكزومبل كون تو دو طون ليبر كي يكون عندك الوقت الفارغ واش ديري في الدار؟ ندير لي بازل. ديري لي بوزل. واش تاني؟ ونرسم عامل طيبي مع جداتي. واش مالك تحبي طيبي معاها؟ الكسرة، البيتزا، الكوكا. واو طيبي كامل هادوما. سي بيان. دونك مرفا ديري لي بيتزا. شوفي مالا سي حلي لي هاد لاباط ولا نحلها لك؟ نحليها لك. نحلها لك. ايوا داكور. نحلك لاباط ومن بعد نمدها لك. خيري لا فورم اللي حبيتي نديرو بها لي بيتزا. داكور. تحبي لو كار؟ داكور. لصقت لنا. دونك كي تلصق لنا لاباط انا جي اوتيليزي لاباط فويتي. تقدروا سوا طيبوها في الدار سوا تقدروا تشروها باسكو راهي كاينه سور لو مارشي ديجا واجده pour vous faciliter la tâche. Surtout il a les enfants اللي يحبوا يديروا بها رابيدمون ولا. دونك
لا بات فويتي نحلها. انا حين نديرو دي مونشون او فروماج بزاف ساهلين ما ياخذوش بزاف الوقت اي دي ميني بيتزا بارفي بور ليتي مع السخانه مع رمضان لي سوب يا با ميو. باش نحلها نزيد لها شويه لا فارين باسكو يتلصق لي. فوالا حلوها. سينو سيري نحكي لي واش ديري في ليكول مع من تلعبي في المسجد؟ نلعب مع مي تخوا كوبين. شكون هما تي تخوا كوبين؟ سيرين، ايناس ولينا. سيرين كيما نتيا. وشنو لا ديفيرونس بين انتي وسيرين الاخرى؟ سيرين الاخرى تكتب بالاس وانا بالسي. بون دونك هكا ديروا لا ديفيرونس. لو كان ما يشوفوا فيك تي تخوا كوبين واش تقولي لهم؟ شوفيهم لهنا في لا كاميرا. نقول لهم بونجور. نقول لهم بونجور. وانا نقول لكم الا حبيتوا تجوا كيما سيرين بالسي في ليميسيون تاعنا ما عليكم غير تتصلوا بينا. نو لا فارين. واش بها لا فارين؟ لا فارين لصقت هنايا باسكو هذه لا بات فويتي فيها زبده لداخل. كي الزبده لصقت هنا فهدايا لا فارين لصقت فيها. هذا ما كان. شوفي تحبين نزيدو نغسلوا لي ما تاعنا راه معمرين بلا فارين. وي هيا فيها روحي. دير شويه الماء. واش ديري؟ لا الماء. ديري شويه الماء. فوالا هاكي وحده ليك ووحده ليا. الله يسلمك. كاين حاجه ما سقسيتكش. وشنو؟ كيفاش انتي في القسم؟ كيفاش في القسم؟ صافا جونتي ولا طرطاره؟ ها بيعوا لي ولا لا باينه ترطري بزاف صح؟ ترطري في القسم ولا هنا ما حبيتيش ترطري معانا؟ قولي. غير نكملوا هاديه نحطوها طيب. نبداو بلا بات باسكو ما عندناش بلاصه وين نحطوها. وهاد لاباط واش نديرو بها؟ لاباط هاديه نكملوا نطيبوها كيما هادوما مي دابور نزينوا هادو نحطوهم في الفرن ونعاودوا نولوا لهاد لاباط. شوفي سا فا اتر ترو بون. اي سا فا اتر ترو بون باسكو دارتهم الشيف سيرين. اي شيف ايمان. اي شيف ايمان تي ادورابل. فوالا جون دوف. على بالك علاش نديرو جون دوف؟ نو فوق لي مونشون pour les faire briller وباش يولوا مارون باش يتحمروا لنا بيان لا كولور تاعهم تولي شابه. داكور. ديري لا صوص طوماط في سي البيتزا. اون ميني سباتول اون بليس. هادي اون ميني كويير اون بوا. كلش ميني. ميني سيرين ميني كويير ميني بانسو كلش ميني. هيا ديريهم ديري لهم كاع لا طوماط. نقدروا نزيدوا لهم هاد الاعشاب بيان سور نديروا لهم فروماج قريب ما نسينا. روحي ديري لهم هادي وهادي وهادي هادوما كاع ديري لهم لا طوماط. وشنو؟ لي زوليف. نسينا لي زوليف سي فغي. دوك نجيبوا لي زوليف سي فغي. هاكي فكرتيني انا حين نجيبوا لي زوليف. زيتون. اوغوزمون فكرتيني. وي زيدي وهادوما حبيتيهم تي دي ميني بيتزا كور؟ لا لي بيتزا تاع القلب. سي ترو ديفيسيل. نمدلك بغرفه صغيره. وي سيل تو بلي. فوالا هاكي ميرسي. جو طون بري. تخلطت لي كنت نحوس على الموس. نقسم لك فرماج نديره لك دي مورسو صغار. انا استعملت فرماج تاع الصومام ديالنا كونيم توس. كونيم توس اكزاكتومون. فوالا قسمته لك هنايا. نجيب لك اون بوتيت اسيات نحط لك فيها الفرماج. سي با غاف سي سا ديباس. معليش سي با غاف تقدر ديباسي. قلت لك اليوم هاد لي بيتزا تاعك سي سور كو يجو بنان باسكو انتي درتيهم وديريهم كيما تحبي. داكور. كي تكملي ديري الفرماج. داكور داكور. ندير انا اون اتوندو هنايا لي زو. وي
باش ما نضيعوش الوقت نحطوهم في الفوغ باسكو راني جيعانه Moi aussi. باش يطيبوا لنا. فوالا شوفي نديرو لهم هكا جون دوف. كي تروحي للدار تعاودي هاد لا غوسيت. Bien sûr. سي فري Oui. جون سوي سور كو ديريها بزاف بنينه. Moi j'ai terminé, alors je vais faire le fromage. في الفرomage وما تنسايش تاني الزيتون انت اللي فكرتيني فيه. D'accord. Bon, je fais juste au milieu. داكوغ سي كوم تو ديريهم كيما تحبي. Oui. سي بون خليت لك لا تخاص على الغوج على كيبستك. Ah, au milieu. ديريهم كوم تو فو. Je sais. زيدوا لهم نعاونك في الزيتونات وي. ولا ندير انا لهنايا دي كريم دو سيزام. Des différentes. داكوغ خلطوا D'accord. دير شويه هادو شويه هادو. Moi j'aime les noirs plus. صح ما نعمر لك كثر لي نواغ. Ouais, si tu veux. داكوغ انت اللي ديسيدي اليوم ليميسيون تاعك. فوالا Et un dernier. هادو ما ديري لهم زيتون نديرو لهم شويه لي زير. J'en mets juste un. ديري كيما حبيتي. On dirait, Voilà. on dirait des herbes de Provence. سي دي زير دو برونس. والف ديريهم في لي بيتزا. Oui. مام لو كان ديباسيو. C'est bon, moi je C'est pas mets grave. les olives juste pour celui-là parce qu'ils sont trop grands pour celle-là. وي سي فري باسكو هادو ما خيرنا مول صغير وخيرت مول صغير تاع لي بيتزا دونك جاو هادي بيتزا صغيورين تاع القلب زيتون جات بزاف كبيره. Et maintenant, qu'est-ce qu'on fait? نحطوهم دون لو فور D'accord. كيما قلت لكم وجدنا لو فور 180 درجه اسخن لنا كملنا زينا لي بيتزا تاعنا اي لي مونشون نحطوهم لداخل ونتلاقاو جوست ابري في البارتي تاع الدغيساج. نديهم داخل الفور. Oui. رانا لحقنا لا فان تاع ليميسيون تاعكم صغير وشاف اللي نبريزونطيو لكم الطبق اللي دارو الشاف تاع النهار تاع اليوم. كيما على بالكم درنا لكم لي بيتزا ودرنا لكم لي مونشون اكو تشوفوا فيها واحد صغير واحد كبير واحد مطبز. لو شارم هذا هو سي كو الشيف سيسي هي اللي طيبته بيديها. سيسي واش تقدري تقولي لنا على ليميسيون تاع اليوم؟ نقدر نقول لكم صح كي جبتيني لهاد ليميسيون. وانا نقول لكم ثاني سي فغي انا اللي جبتها باسكو شاف سيرين هي ما بتيت نياس وقالت لي كامل لي زونفون راهم يجوزوا معاك غير انا ما ديتينيش دونك جبتها معايا. جيسبر كو عجبك الحل. وشنو هي الحاجه اللي عجبتك بزاف؟ نطيب. طيبي تو تي اميزي. ماما انا عجبني بزاف الحل دونك حق ما شاركتي معنا اليوم نبدلك اون اتيستاسيون دو بارتيسيباسيون شهاده مشاركه. صح. ونقول لك اربحي الوقت اللي تحبي. كي تحبي تزيدي تجي معنا قولي لي نزيد نجيبك. وانتم اللي راكم تشوفوا فينا اللي حبي بارتيسيبي كيما شاف سيري اليوم ما عليه الا يتصل بالحصه تاعنا. ونقول لكم ثاني تبقاو على خير تهلاو في روحكم ونتلاقاو في الحصه القادمه ان شاء الله. باي باي. باي باي. هذا البرنامج قدم لكم من طرف ملبنة صمام. مهارتك في الطعام تستحق الوسام.